علاش في رمضان وانت صايم كتحس براسك مدمن تفرج فيديوهات ديال الماكلة وكتشوفهم بزاف اكثر من اي وقت اخر في العام؟ الحقيقة راه ماشي غير في الجوع، راه في الدماغ ديالك اللي كيلعب عليك. الا كنتي صايم الجسم ديالك كيهبط فيه السكر، وهذا الشيء كيخلي الدماغ ديالك يدخل في وضع البقاء، يعني كيولي يقلب على اي حاجة فيها الطاقة بالزربه. في هذه اللحظة اي صوره ديال الماكلة كتحفز واحد المنطقة في الدماغ عندنا مسؤولة على اللذة والمكافاه، وكيطلق مواد كيميائية بحال الدوبامين، نفس المادة اللي كتخليك تبقى تبغي تتفرج في نفس الفيديو مرة وجوج وثلاثة. كاين حتى واحد السبب نفسي اخر، في رمضان انت كتكون محروم تقريبا النهار كامل، وهذا الحرمان كيخلي الرغبة تكبر اكثر واكثر، بحال الا زيرتي على شي amortisseur قد ما زيرتي قد ما راه غيطلق بالجهد. وزيد عليها الفيديوهات ديال الماكلة كيخليوك تتخيل المذاق والريحه، وهذا التخيل كيعطي احساس مؤقت بالشبع النفسي واخا الجسم باقي فيه الجوع. وهذا هو السبب اللي كيخليك كتلقى راسك كتفرج بزاف ديال الفيديوهات ديال الماكلة وانت صايم. دابا قول لينا شحال من فيديو ديال الماكلة تفرجتي فيه اليوم، وشنو هي اكثر حاجة تشهيتيها في هذه اللحظة. والسلام عليكم.